نفسه رطب. Niye öyle oldu? Ben bir yere mi basmıyorum usta? Hadi ya. نعم جاف رطب. مثلا هواء اسطنبول ليس مثل هواء قونيا. قونيا لا يوجد بحر. جاف رطب. مثلا أعطني الماء. وضعت على قميصي ماء. صار فيه رطوبة. تركته على الشمس ساعة ساعتين. الحمد لله جاف. القميص جاف، أمي جاف. هاتي جاف. جيد؟ جاف رطب. نعم. هواؤها جاف شديد الحر. الآن شتاء. كلكم في البيت عندكم يعني المكيف أو الكومبي أو كذا. في مكة في المدينة الآن تلبسون هكذا، والمكيف لازم هواء بارد بارد بارد، لأن الجو سبحان الله جاف شديد الحر. نعم. وليس فيها شجر إطلاقا مطلقا أبدا ليس فيها شجر. مكة تمام؟ وليس فيها شجر. مثلا جبال تركيا ما شاء الله كلها أشجار طبيعية. شام، صنوبر، فستق كذا. هناك لا يوجد جبل هكذا أسود. جيد؟ رمادي بني وهكذا. نعم. ورغم ذلك تتوفر فيها كل أنواع الفاكهة. رغم ذلك يعني مع أن هواء شديد، صحراء، جبل، لكن موجود دائما فيها. تتوفر موجود دائما كل أنواع الفاكهة والخضروات. جيد؟ فهمنا تتوفر فيها. مثلا في اسطنبول هل يتوفر الخبز؟ متوفر؟ متوفر كثير، يعني موجود وسهل وكثير. متوفر الماء الحمد لله في اسطنبول متوفر؟ الحمد لله متوفر. هكذا تتوفر فيها، يعني موجود كثيرا، موجود وسهل. كل أنواع الفاكهة والخضروات. خضروات، ما هو الخضروات؟ ما هو؟ خضروات. Abi diğeri kaydoldu değil mi? أنا لا أعرف. Diğeri kaydoldu değil mi? Tamam. خيار، طماطم، باذنجان. أيضا نعم باذنجان، مقدونس، نعناع. خضروات، كوسة. نعم. ويأتيها الرزق من كل مكان. يأتي إليها الرزق من كل مكان. جيد؟ نعم. عمر اقرأ. يريد كل مسلمين أن يزوروها. جميل. يريد كل المسلمين. من يريد؟ كل يعني كل ما إعرابها؟ يريد كل. من يريد؟ من؟ فاعل. كل المسلمين مضاف. كل المسلمين أن يزوروا من مكة. جميل جدا. نعم عمر. ويسافر كل سنة ملايين المسلمين إليها للحج والعمرة. لماذا يسافر كل سنة ملايين الناس؟ مليون ملايين كثير. لماذا؟ والعمرة. جميل جدا. ويتنافس الناس. نعم يتنافس الناس للخدمة فيها. جميل جدا. وقت الحج والعمرة، خاصة الحج في مكة، طلاب المدرسة، طلاب الجامعات، أنت مثلا معلمة أنت والطلاب يذهبون يخدمون خدمة للحجاج. لما كل الناس يخرجون ويتنافسون. ما معنى يتنافسون؟ في تركيا يوجد منافسة. تنافس. ليس تنفس، تنافس. يعني أنا مجتهد. أستاذة هاجر مجتهدة، أستاذة كبرى مجتهدة، أحمد مجتهد. أنا أريد درجة أولى، هي تريد درجة أولى، هي درجة أولى. ندرس. كم أخذتي؟ أنا أول، أنت ثانية أول. هكذا منافسة. مثل مسابقة، يركض هذا أول ثم هذا أول ثم هذا أول. منافسة، تنافس. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. موجودة في اللغة التركية؟ yarışmak gibi. يتسابقوا، مثل يتسابقوا، يتنافسوا. لكن شيء جيد التنافس. مسابقة على الخير، مسابقة على درجة، مسابقة في العلم.
أحيانا معنى سلبي مع الأسف. الناس يتنافسون في الدنيا. هو عنده مرسيدس، أنا آخذ رانج روفر. هو عنده كذا بناء، أنا بنائي أكثر. تنافس في الدنيا ليس جيد. نعم. وتنفق الدولة المليارات لتطويرها. تنفق، أنفق ينفق إنفاق، في اللغة التركية موجود إنفاق. تنفق مضارع. تنفق الدولة المليارات، مليار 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 مليارات، لماذا؟ لتطويرها. مثل تطويرها، مثل تطويرها كلمة. تقدمها أيضا. تجديد، تجهيزها، تجديدها، تحديثها. تصبح حديثة، تصبح جديدة، تصبح متطورة. نعم. طور يطور تطوير. كان التليفون في القديم بسيط هكذا، الآن صار ما شاء الله تليفون له عقل. تطور التليفون، تطور، تجدد، تحدث. صحيح؟ تطور، تجدد، تحدث. تحدث ليس حديث كلام، تحدث صار حديثا، وهكذا. وتحسين، نعم، بنائها. فما هي هذه المدينة؟ مكة. الكلمات الجديدة، ما هي الكلمات الجديدة عندكم؟ تطوير أيضا. تتوفر أيضا. إطلاقا، مطلقا. يتنافس. الثاني بسم الله. هي أول عاصمة في تاريخ المسلمين. أول عاصمة في تاريخ المسلمين. ما عاصمة تركيا؟ أنقرة. جميل. وثاني أقدس مدينة لدى المسلمين. ثاني ليس أول. الأول مكة. هذا مختلف فيه. بعض الناس، أنا عندي مثلا أول مدينة هي المدينة، ثاني مكة، لأن الكعبة، هذا رأيي، الكعبة حجر، المدينة فيها النبي صلى الله عليه وسلم. يعني يختلف، هذا موضوع فلسفة طويل يعني. جيد. وثاني أقدس مدينة لدى المسلمين، نعم، كان اسمها يثرب. كانت، ثم تغير اسمها رسول صلى الله عليه وسلم إليها. أكملي أستاذة. عاش الرسول صلى الله عليه وسلم فيها حتى آخر حياته. يعني النبي صلى الله عليه وسلم فتح مكة. ممكن أن يعود إلى مكة، ممكن كان بيته هناك، أبوه هناك، أصله هناك، لكن بقي في المدينة وفاء. هم ساعدوه، نصروه، بقي في المدينة ويحب المدينة. نعم. تفضلي أستاذة. وبنى فيها المسجد النبوي الشريفة. وبنى فيها المسجد النبوي الشريفة. نعم. وفيها قبره الشريف وفيها قبره الشريف. نعم. يسميها بعض الناس طيبة لأنها طابت بوجود الرسول صلى الله عليه وسلم فيها. جميل جدا. تكرر الجملة، كرري. يسميها بعض الناس طيبة لأنها طابت بوجود الرسول صلى الله عليه وسلم. نعم. ما معنى هنا طابت؟ يعني نظيف. صارت طيبة، صارت نظيفة، صارت طاهرة، يعني معاني. تغير أخلاق الناس بعد الهجرة. نعم، كل هذه المعاني. طابت بوجود الرسول، صارت طيبة، صارت مباركة فيها. نعم. بعد شيدة تفضلي. توجد فيها كثير من أشجار النخيل. فيها كثير من أشجار، هنا الحركة خطأ، من أشجار النخيل. معنى نخيل
نخيل. شجرة التمر. نخيل. شجرة التمر. مفرد نخلة. شجر التمر. نعم. ويوجد فيها الكثير من المزارات. مزارات. مسجد قباء، مسجد القبلتين، مكان غزوة أحد، وهكذا كثير من المزارات. مكان الزيارة. مزار مفعل مزار، مكان الزيارة. نعم. كمسجد قباء نعم. ومقبرة البقيع نعم. وجبل أحد. نعم. كل المسلمين يحبون هذه المدينة جبا جما. حبا جما، يعني حبا عظيما، حبا شديدا، حبا كثيرا. نعم. فما هي هذه المدينة؟ فما هي هذه المدينة؟ المدينة المنورة. المدينة المنورة. جيد. كنت وضعت على الفيسبوك، إذا رأيتم المسجد النبوي قديما كيف كان شكله، من رأى؟ رأيتم؟ كيف كان وحجرات النبي صلى الله عليه وسلم، وكيف الناس يدخلون ويحبون. إذا موجود ممكن أريكم إن شاء الله يكون النت جيدا حتى أخرج الصورة. اقرأي أستاذة المتن، اقرأيه. هي مدينة مقدمة لدى كل الأديان السماوية. نعم. وهي 3 أقدس مدينة وأولى قبلتين لدى المسلمين. زارها الرسول صلى الله عليه وسلم في رحلة الإسراء والمعراج. فيها المسجد الأقصى والقبة الصخرة. فيها سكن النبي عيسى بن مريم عليه السلام. ومنها صعد إلى السماء في سماء. فيها كنيسة القيامة وهي أقدس كنيسة لدى مسيحيين. نعم. أستاذة هاجر تكرار، تفضلي اقرأي. هي مدينة مقدسة لدى كل الأديان السماوية. وهي 3 أقدس مدينة. وهي 3 أقدس. ثالث. نعم. الجملة الأولى ننظر بعد قليل إلى الصور. هي مدينة مقدسة لدى كل الأديان السماوية. أديان دين، سماوية هنا سماء سماوية، وهكذا. مدينة مقدسة لدى كل الأديان السماوية، وهي 3 أقدس مدينة. نعم. وأولى قبلتين لدى المسلمين. ما معنى هنا أولى؟ أول، لكن مؤنث. أول، أولى. الطالبة الأولى هي هاجر مثلا، الثانية هي شيدة مثلا، الأول هو محمد على الذكور. الإناث أولى، هي الأولى، هي الكبرى. فعلى، هذا الوزن مؤنث. فعلى، حسنى، ولله الأسماء حسنى. مذكر حسن، حسنى، أحسن، حسنى، وهكذا. الحسنى مؤنث. نعم. زارها نعم الرسول صلى الله عليه وسلم في رحلة والمعراج. نعم. من يقرأ الآن؟ أستاذة تفضلي. وفيها المسجد الأقصى. المسجد الأقصى. نعم. والقبة الصخرة. والقبة الصخرة. هذه القبة الصخرة. قبة الصخرة، ليس الأقصى. الأقصى شكل آخر، لو هكذا قناطر يظن الناس هذا مسجد الأقصى. هذه قبة الصخرة، بناه الوليد بن عبد الملك في الدولة الأموية تقريبا 100 للهجرة تقريبا قبله. نعم. فيها سكن النبي عيسى بن مريم عليه السلام. نعم. فيها سكن النبي. سكن مضارع يسكن، أمر يسكن، مصدر سكن، اسم فاعل ساكن، اسم مفعول مسكون، مفعول مسكون، مكان مسكن، مفعل مسكن، جمع مسكن مساكن. جميل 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 جدا. نعم. ومنها صعد إلى السماء. صعد مضارع يصعد، مصدر صعود إلى السماء. نعم. فيها
فيها كنيسة القيامة. كنيسة القيامة. عند النصارى اسمها كنيسة. في اللغة التركية موجود؟ أظن موجود. kilise. نعم، هذه عند النصارى كنيسة. عند اليهود كنيس يهودي. الآن نقول هذا كنيس يهودي. كنيسة للنصارى. نعم، كنيسة القيامة اسمها القيامة. نعم، وهي أقدس كنيسة لدى المسيحيين. أفضل نقول لدى النصارى. نصارى لدى المسيحيين. نعم، تكثر فيها أشجار الزيتون. جميل، تكثر فيها أشجار الزيتون. عكس تكثر مثلا أشجار النخيل، تنقص أو من قليل، أو تكثر كثير تكثر تقل. جميل جدا، ما شاء الله. تكثر تقل يور، تكثر يور. تمام، مضارع. تقل تكثر فيها أشجار الزيتون. نعم. وهواؤها لطيف در. هواؤها لطيف. نعم. تقع بين البحر الميت. تقع بين البحر الميت. تعرفون فعل تقع؟ مثلا هذه خريطة تركيا. جيد؟ أين سيرت؟ هنا. أين تقع أظن؟ هنا. تمام، تقع مكانها. تقع بين البحر الميت والبحر الأبيض المتوسط. البحر الميت من قتله؟ من قتل البحر الميت حتى مات؟ لماذا اسمه البحر الميت؟ لأنه ساكن أو ملح كثير جدا لا يعيش فيه السمك بسبب الملح الشديد جدا، وهو مكان قوم لوط. هذا المكان. نعم. والبحر الذي يزورها، تفضلي. يزورها الكثير من الناس كل سنة. يزورها الكثير من الناس كل سنة. من زار منكم القدس؟ زرتي؟ ما شاء الله، ما شاء الله، جيد. زوروا إن شاء الله دائما. نعم. لكن الكثير من المسلمين لا يستطيعون زيارتها. لماذا لا يستطيعون زيارتها؟ الكثير، أنا منهم، لا يمكن بسبب الاحتلال. بعض الدول على باسبور لا يمكن، مثلا سوري، لبناني، هكذا لا يمكن زيارة القدس بسبب الاحتلال. أرادت إنجلترا مثلا وبعض الدول أن تحتل إسطنبول في جنكرة. تحتل. في اللغة التركية تستعملون كلمة عربية إشغال، تقولون إشغال. احتل يحتل. تمام؟ احتلال. فما هي هذه المدينة؟ هي القدس الشريفة. القدس الشريف، الأقصى الشريف، وهكذا. هل يوجد سؤال على النص الأول أو الثاني أو الثالث؟ أو يوجد كلمة أجنبية، كلمة غريبة، كلمة كافرة؟ هل يوجد؟